فيسبوك ناسي شارنا ولهم فيديوهات ناس فايرال يوصلناي أي الرأيلناي سبب فتصم أي الرأيومي بزح فيو أين ركبي بزح لايك أين ركبي بزح خاشر لولهم يلي تايس لازخاني يوم إلى خبنا زحتتكم نمالتيو فيديونا تخكلين أنا فيسبوك نأتي لنا قريتنا أنا نأتي لنا كن بزح سب كريوم يولن وخاس أي الرأي تأي تشجرون بجا ختفلي تخيو أرئينا نزال خونو مالتي حكي خريكم يأكي سلام برخاتي كما يلاكم اللي أنا سلام يا زاوير مسكن نسخن قع سلام كتيلو لينا كل جيزة تمني تأيو إن حز مالتيو فيسبوك سلام تأي فايرال لي وصلنا فيديونا كريكم يا مالتيو إيشي مجمرة كلكم يا فيديو زي أثري والله مالتي لايك يترسعوا كوخا سبسكرايب أين رسع مالتي برخاتي مخنياتو كل جيزة لا زدق أو مسبس لازلو لا أتونقع من تايكري ومالتي فيديو بزح زي فلت الله سبخ أفوليتي زفلتك إيشي حزمة جمارة مالتي فيسبوك مانيتا يلا قو مسيئتي أوكي مسيئتي ومسيع ريون إيشي بمغزال أزانيا سلستسرد نوقع بدحريقكم تناي كل جيزة مالتيو أزني أستيتينج تيل نعناع كاو مالتيو أوزي كم زي لخمات أن أي مورد ديلنا تري والهم أوزني difficult advanced setting تلا زوزني أتري والهم برخاتي وقعوانا كاو نهتي قوات حتى تسأني حاتني ناتكون كبنيا خمزناتي دنيا ويخابنيا أوزي دنيا كمني أسكن قرني أبي رخي كونغوا تخن قورا لنا أزازني أنا مجمري أوزي قوروا أوكي أوزي مجمري مالتيو أوزي تري والله كيزير دفكات أدفايس لنا لمالتي تخن قورا لنا أوزي مجمري خن قورا لنا نخل لهنا زي تسأن حنا مالتيو بجيك حدا بدحريو نيكت مالكي ترسعو أوكي كم زي لما تسألنا مالتي كاو تخن قبر لنا مسيلكم هنقبر لنا وزي أبزني أتري والله كان فرام بلوا أوكي زيا كان فرام بلوا بدحريو نودئ مالتيو دان تولوا تري والله you difficult advice on Facebook has been abandoned to public you can get stating and time لنا تاين قبر وزي دان نولا أوكي ودي لان لنا إيش كلا نجار كا ألهلنا أستدين قاتنا أوكي تملي سخريكم يم أنت جير كيو لكم أزي أنا أتما أو أبلاتهم كم زلنا وريد نمل ما أسئلة خريكم يا إشتي كاويتها أوزنيا happy people find and contact you تلا مالتيو وغعنا بلا لا مسيتات لكم يخمش أوكي أوزي نداوزنيا أنا مجمريا who can send different requests لنا لا نزانا مجمريا وغعنا بلا ما كم زناتي دنيا كم زناتي تخينا زغلت مالتيو كم زناتي قوروا أوزي ويكا أوزي كي تخون تايت قوروا لهم أزا مبل ما خليني أمبل كاليتي تقوروا بدحريو سيف مالكي ترسعو أوكي إيش نازا خليت خانا ملس who can see friend list لنا لمالتي زي أخات مليسكو تايت قوروا لكم أوزي only me قوروا إيش only me قوروا مالتيو بدحريو سيف مالكي نرسع أوكي برخاتي كاو تري لكم أوزي إزي لازم مفتوح خدهي للوا مالتيو أو زير إيوه people with your email address people with your phone number ولنا له مالتيو كاو نزي أو غعنا بلا إذا email address ولنا كله أو زي مالتيو أو زي كا حدا شجر مالتي إزي نهت خون كأتيكم سكريو أو زي مجمريا دنيا أو كأسم من تيزاني حاتكم أو زي مجمريا قوروا أوكي برخاتي people who have email in the contact they upload to Facebook and your friend or friend مالتيو أو زي مجمريا غيركم save بلوا أوكي قال أي نجار كا phone number people with your phone number لنا مالتيو الساعة كم نهدي قوي ينزني حنانيو أنا تكون جن أوزي ويخ أوزي كي يلو أنت يتجور لكم أزانا مجمرة تجورون لكم مالتي ومخنياتو إيميلكم إن قصركم تخكلين على فيسبوككم من أنت تخكلين يا خوينا خسر رح أيح من أنت كيوكم إيش لا سلازيد هين كبر لنا سيف مال كي ترسو
اوكي برخاتي ازي اخا مفتوحيات خوان جين مفتوح قوروا الشي اوزو يدينا لنا ترديكم كخوان تسفاي قبرية مالتيو إنا اوكي برخاتي مالتيو هذه حدا نجار كلكم زدلي بتعمل قداسيت نجار مالتيو اوزي اعرينا ودينا لنا جين فيسبوكنا حدا زلكم احواتنا مالتيو 10,000 فولور تبصحكم سي وداونسي خفلنا اللو تما دازي خفلنا لكم تسفات قرص لكم لمنتاي زخنا نجرسي بغليلو كترخوا تدلينو انا بفصب بغليل خرك ويدلي بدفوا ما انسي 20 30 شحنا هلقسي 20 فتيحه 30 فرين فتيحنا هلقو اي خفلنا النيرو لمنتاي ولني حدا نجر اكونت يتقول نيرا قال اي نجر كاخم تحزي اطريق حزينو اشعو طريق حزينيرا سؤال فيديو يسكت يرأيلي أي قدسني نير خوخة لبزح فيديو بقعتها تجيوني الناس لازم مالتي برغتي تايد قور لكم كتقوم لكم أو قلنا معلكم زي ترفكم أما حوراو ميديا أنا معلكم زي ترفكم كامنا ماتكم فيديوهاتنا تفرجكم تقولوا نوع لكم فيديوهاتكم زتأكب بقع سوك مهار اللي سوك سحق اللي سوك الزناقع اللي يتولوا فيديو مالتيو شارتولو من ما يقودكم من بفتصم مالتيو الإجرام من قدكم يقوم تسرح لكم ما كم في فيسبوك لو على سرحوا حد يغني فيسبوك لو على نو أسرحنا لها لنا أنا فيسبوك تيك توك كله نسرح لنا مالتي أسرحنا لها لنا أنا يوتيوب كله مالتيو الناس الذي كلها أنا أسرحنا لها لنا حوراو ميديا بفلاي بزح زكيزة أزمع على جيزة سلازخنا كاين نعوى حضركم كل نجارس كل سبز حلف اللي لبنا هي محورة ميديا صريحيو بتعميو فيسبوك بزح زخفل أنا كل جزء نقرأكم يا مخني تخطقوا مدس يلني مالتي تخفلت نخطقون قعدس يلني جين تخفلت نخطقونه لازم تايل ليكم يمسلكم تعجستي زخانة نجار خطرك تدلي خازل على درجة خدوزح تدليخا تعجيس كترخو بتعمي فرز أمخا بتعمي دس لك الناس لازم مالتي أنا خاخم زدلي حنت نجار كا تعجست خدقور لكم مالتي تعجست بك أي زدلي أوكي برختي إن حزي أو زي زراب زحبي للخم اللهم زن هذا زرقكم دم كلكم سريحنا لكم قناة تسفاي قبر بدحري فيديو لقاقو قريتكم فيديو لقاقو بدحري بيكو تراخويكم كرأي لكم يو كسع بخلي فيديو زماتكم كا سلام كأني اللي بروخاتي شرا زيد لكم وحدة تليكم كا خمتنا كل جيزة إن حتتاتكم كملس دلوقتي إياه باي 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 سلام يلا خانا